سلام سلام. شوفوا واش جبت لكم. جبت لكم اسرع واسهل كيكة ال flan تستحق التجربة. ها لازم تجربوها. هذه الكيكه فيها وحد البنه، كي تجربوها تعرفوا واش معناتها، وبمواد بسيطة وسهلة وسريعة التحضير، يعني ما تشدلكش كامل اليد. voilà راني جبت قطعه هنا باش تشوفيها. شوفي شحال خفيف، يعني جا ما شاء الله. هنايا كانت مازال même pas، ما كانش عندها même pas ساعة، يعني ملي جبتها هي على الاقل اما تشد 3 سوايع 4 سوايع حتى تحكم روحها، mais انا même pas ساعة جبتها من الثلاجة هنا parce que كنت live باش نوري المتتبعين دياولي قبل ما نكوبي ال live. هي normalement نخليها تبرد ونقطعها. mais انا قطعتها سريعا، يعني même pas ساعة كنت قطعتها لهم. وانا ننصح الاخوات اللي تبعوا فيا خلوها تبرد le maximum من 3 سوايع للهي، خلوها تبرد مليح. هي ما حيصير لها والو، يعني ما حش تطيح، راح تقعد هي هي، mais خلوها تبرد مليح من الاحسن. المهم انا هذه الوصفة حضرتها بالبسكوي، وسبق لي درت معاكم live biscuit ودرتو في القناة تاعي، معليش نعاود نذكركم بمقادير الوصفة. ما نحتاجوش بزاف للبسكوي. ال moule تاع 25 سنتيمتر على 25 سنتيمتر، راح نحضر له بسكوي غير بزوج بيضات و44 غرام سكر عادي و50 غرام تاع فرينة وزوج غرامات خميرة كيميائية و4 غرامات ميكسو و4 غرامات تاع la vanille. نديرهم يديروا في الخلاط، يتخلطوا كاع في خطرة، ونفرغهم في سنيوة 25 على 25، نطيبهم داخل four درجة الحرارة 180، يطيبوا 10 دقائق برك. نحيهم. انايا هنايا كنفضل لي شوية تاع بسكوي، اللي حابة تزيد له كاكاو تزيد له كاكاو باش دير بسكوي تاعها شوكولا. انايا هنا كان عندي vanille، يعني كان عندي بعض القطع من البسكوي، هاني درتهم كما وعدتكم، وجيت باش ندير لكم ال flan هذا اللي طلبتوه مني. alors انا نحكم اطار ونقطع شكل دائري. voilà انا هنا كانوا بقاو لي des chutes تاع biscuit، c'est pour ça ما حبيتش نزيد نطلع بسكوي، الخسارة ماشي مليحة. هاي ليك. voilà هذا باش نقرب لك مليح الفيديو تشوفي مليح. انا هنايا شوفي كش راني ندير، راني نحاول بيدي كي شغل نحل البسكوي ديالي حتى للطرف تاع ال moule باش كي نفرغ la crème ما تسيليش، خير من نفرش papier aluminium وكل حاجة. انايا زدت عاونت البسكوي ديالي، زدت طبعته حتى للطرف، شغل تعاملي كانك راكي تحلي فيه و même temps راكي تطبعي فيه للطرف باش تسودي كامل هذوك الثغرات باش ما يخرجلكش هذاك la crème، يعني تطبعي قد ما تقدري. المهم انا هنايا واش استعملت؟ استعملت ال nappage. voilà راني نشرب فيه بال nappage كي شغل نابيتو برك، راني ندهن في البسكوي تاعي بال nappage، وفي ال cerceau تاني ساير داير راني ندهن بال nappage. نحطو بجيه. نروحو لهنايا، انا عندي هنايا نص لتر تاع الحليب، نحيت منها غير شوية، يعني حوالي فنجان تاع حليب كما راكي تشوفي، حطيته يسخن الاخر على نار. وهذا فنجان تاع الحليب واش درت له؟ حطيت عليه 80 غرام تاع مايزينا، وزدت له حوالي 20 غرام تاع السكر عادي، و80 غرام تاع السكر اللي بقات حطيتها مع الحليب، يعني السكر كلش نحتاجو 100 غرام تاع السكر. فهمتوني ياك؟ عندنا 80 غرام مايزينا وعندنا 100 غرام تاع سكر. انا نحيت غير 20 غرام خلطته مع 80 غرام تاع مايزينا. و80 غرام اللي قعدت خلطتها مع الحليب كما راكي تشوفي، ونحطها على نار. من بعد هنايا انا زدت ملعقة تاع كاكاو، واللي ماشي حابة دير goût chocolat تخليها هكذاك ابيض، يعني دير vanille. وهنايا زدت له علبة تاع crème dessert chocolat bien sûr. واللي حابة دير vanille ما تزيدش الكاكاو ودير علبة تاع yaourt normal. واللي حابة les goûts دير fraise، دير واش تحب، fraise، citron، kiwi، واش حبيتي les goûts. وشنو تنحي هنا الكاكاو؟ انا هنايا puisque راح ندير شوكولا انا حبيت le goût تاع نيسكافي، درت هذوك العلب تاع sachets هذوك تاع 2000 فرانك كي سخن الحليب رميتها لداخل، خمن ندير l'extrait. من بعد رميت هذاك الخليط كامل فوق الحليب بعد ما سخن. voilà هكذا، ونديه على نار، نبقى نخلط فيه حتى يختار، حتى يعقد لي. غير يجي الغليه الاولى نحاه، نفرغو directement فوق البسكوي ديالي. voilà ونحطو، voilà نخبط قبل باش تهبط كامل هذيك la crème. C'est pour ça قلت لكم طبعوا البسكوي كامل للطرف باش ما يسيح لكمش la crème. هاي الحمد لله ما سالتش. دوكا هاليك حطيته في المجمد هنايا. انا على الاقل 3 سوايع، mais انايا مزروبه كان عندي live كنت نزرب باش نوري لهم النتيجة، يعني ما استنيتش. انا عندي شوكولا هنايا، كانت عندي شوكولا اللي طاي، زدت لها شوية تاع الزيت sans goût، غير حكمت روحها الكريمة فرغت عليها شوكولا، عاود زيت رجعته للمجمد شوية. قلت لكم انا كنت مزروبه تمتم نحيته، يعني mais نتوما عندكم الوقت خلوه يشد روحه حتى يحكم مليح باش تقدروا تقطعوه. Voilà هنا راني نسوي كامل في الشوكولا. شوفي البسكويت تاعك يكون واصل حتى للطرف، يعني شوفي ما تغير تفرغي فيه ال flan، تفرغي فيه كلش، شوفي ما يخرج والو، حاجة ما تسيل. شوفي يعني ما نحتاجوش باش نغلفوه بالالومنيوم ولا، هذيك هي الطريقة السهلة. و pratique. Bon هنايا دخلتو غير شوية داخل المجمد، عاود خرجتو vite fait. نتوما عندكم الوقت، هاكو déjà كنتو تشوفوا فيه راه يبري، يعني مازال ما جمدش. نتوما عندكم الوقت خلوه يجمد مليح، l'essentiel la recette راهي ناجحة. انا هنايا دوك نقطع لكم هنا morceau. ال cerceau ديالي فيه 20 سنتيمتر تاع القطر، راكم تشوفوا هنا مازال ما نشفتش كامل، وهكذاك وقطعته والحمد لله. L'essentiel la crème ديالي ما طاحتش وما رابتش كما يقولوا. وانتم عندكم الوقت خلوها تحكم روحها مليح باش تقدروا تقطعوه. كما قلت لكم و les goûts كما حبيتي ديري fraise ديري l'extrait fraise، حبيتي citron ديري l'extrait citron، حبيتي pistache ديري في ال pistache، حبيتي vanille ديري vanille. وال yaourt وشنو الياغورت ديريه yaourt normal. كانت هذه وصفتنا لنهار اليوم، يعني تستحق التجربة ونتمنى تجربوها. يعني ما شاء الله جا هايل وخفيف وكاع واش كاين كما يقولوا. نتمنى وصفة اليوم تكون عجبتكم وتستحق التجربة، جربوها ورجعوا لي الخبر. يعني صدقوني ما شاء الله الذوق تاعها بنة ولا أروع. ويعطيكم الصحة المتابعة وصحيتو وسلام.